Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va expliquer la partie thermodynamique. غادي نشرحوا l'évolution du système وغادي نشوفوا l'entropie كيفاش داير في السيستم ادياباتيك و aussi غادي نهضروا شويه على سيستم دونيفير ونشوفوا بعض المسائل اللي هي مهمه بزاف. اذا حنا عارفين اون جينيرال بالنسبه ديال لا فارياسيون ديال الشالور في سيستم ايريفيرسيبل كتكون انفيريور بالنسبه لا فارياسيون ديال الشالور في سيستم ريفيرسيبل. اذا من هنايا نقدروا نقولوا على ان دي دو اس بالنسبه للسيستم ايريفيرسيبل كتساوي دي دو كي باردون. اذا دي دو اس بالنسبه للسيستم ايريفيرسيبل حسب ليكواسيون دو كلوسيوس كتكون سيبيريور على دي دو كي ايريفيرسيبل سور تي. وحنا عارفين ان هذه كتساوي صفر في هذا السيستم ايريفيرسيبل، دونك دي دو اس سيبيريور ستريكتومون ا زيرو. اذا في هذه الحاله كنستنتجوا ان la variation de l'entropie supérieure à 0. Et alors, on peut dire que le système irréversible, أننا كنتقلوا من واحد الحالة اللي هي moins désordonnée لواحد الحالة plus désordonnée. إذا أشنو يمكن لينا نقولوا باختصار؟ كنقولوا l'entropie ne peut que s'augmenter. J'espère ça c'est clair. إذا يعني أنه يزداد. وهنا طبعا كنهضروا على سيستم أدياباتيك. إذا نهضروا شوية على لونيفيرس باختصار. كتذكروا جيدا في بارتي 1 أنني كنت قلت لكم أن السيستم والبرا ديالو كيتسمى ميليو إكستيريور والعالم كله أو باختصار كلشي داكشي اللي بقى كيتسمى لونيفير اللي هو الكون. إذا puisque que l'entropie c'est une fonction additive, c'est-à-dire extensive, on peut dire aussi que DDS dit le système plus DDS dit le milieu extérieur égale DDS dit l'univers. حنا كيهمنا DDS ديال السيستم، donc DDS ديال السيستم égale D2S ديال l'univers moins D2S ديال milieu extérieur. alors يمكن لنا بعض المرات نبدلوا ليها هذه الكتابه هذه ونقولوا D2S دو univers نديروا ليها هذا الشكل وتسميوها D2SI، وهذه كلها مع موان نديروا ليها بليس ونسميوها D2S E ونقولوا ان D2S E plus D2S E est égal D2S de système. إذا نشوفوا أشنو كيوقع في هذه الحالة بالنسبة لا ديتون دو جول. إذا نهضروا واحد الحالة ديال لا ديتون دو غاز، يعني أنه عندي واحد لا ديتون دو غاز ونشوفوا سيستيم أدياباتيك في هذه الحالة إيريفيرسيبل. إذا غناخدو سيستيم أدياباتيك إيريفيرسيبل. إذا نشوفوا واحد الحالة اللي كيكون عندي بي إي تي إي في كونستانت. إذا ملي كتكون عندي بي كونستانت le volume aussi constante et la température est constante. Donc qu'est-ce qui se passe? Tout simplement كيكون عندنا بالنسبة l'entropie ديال السيستم كيكون زيرو. علاش؟ حيت ما كايناش لانتيغرال بويسك الفوليوم كونستانت لا température كونستانت لا بريسيون كونستانت. إذا اشنو كيوقع لنا في هذه الحالة؟ كيكون عندي دي دو اس ديال ليكستيريور كيساوي ليا دي دو اس ديال لونيفير. بالجهة الأخرى دي دو اس ديال l'extérieur est égal moins Q sur T. Pourquoi? Tout simplement التعبير ديال الميليو extérieur il y a moins. إذا حنا منساوش أن هاد الإكسبرسيون كله مع موان عبرناه بدي دو كي أو. إذا هذا هو لوريجين ديال العلاقة. إذا moins Q sur T. إذا بيان سور حنا عارفين أنه في هاد الحالة لا كونتيتي دو شالور في الميليو extérieur كتكون نيجاتيف، مع هاد الموان كيكون سيبيريور ا زيرو، الوغ دلتا اس اونيفير اوسي سيبيريور ا زيرو. طبعا ميمكنش تكون عندنا دلتا اس اونيفير انفيريور ا زيرو. اذا في هاد الحاله كيكون عندنا ترانسميسيون يعني كتكون عندنا واحد الحاله امبوسيبل. جيسبر كو زافي بيان كومبري. نتسناو نرجع لكم في الحلقات الجايه ديال لي ماشين تيرميك. السلام عليكم.